مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم لا لونغ فرونسيز، ومرحبا بكم في هذا الدرس الجديد. إذن في هذا الدرس سنتكلم عن شونتي، يغني. شونتي مثلا جو شونت، أغني. إذن سنتكلم عن الفعل شونتي، نقوم بتصريفه إلى الحاضر وإلى المستقبل. ناجي يسبح، جو ناج، أسبح. إذن سأتكلم عن شونتي وناجي. سنحاول أن ننطق الجمل لكي نتعود على استعمال القواعد ونحن نتكلم بدون أن نفكر. فقط تابعوا معي الدرس إلى الأخير، فهو مهم جدا، وسأحاول أن أشرح لكم كيفية تصريف فعل شونتي وناجي إلى الحاضر وإلى المستقبل. إذا مرحبا بكم في مدرسة وير. سنحاول تطبيق اللغة الفرنسية، الدرس 21. إذا تريد أن تقول مثلا أغني جيدا. إذا أنت أو أنت تريدون أن تقولوا أغني جيدا. إذا حاولوا أن تتعلموا معي طريقة التكلم بدون تفكير في القواعد. إذا أغني جيدا، je chante bien. je chante bien. أغني جيدا. إذن je chante. نتكلم هنا عن تصريف الفعل chanter إلى الحاضر. chanter، نقوم بتصريف الفعل chanter إلى الحاضر. إذن إذا أردت أن أقول أغني الآن، أغني جيدا وأتكلم عن الآن، ولكن سأغني جيدا سنضيف R A I. Je chanterai bien. je chanterai bien. سأغني جيدا. سأغني جيدا. إذن je chanterai bien. إذن يمكنك سيدتي أو يمكنك سيدي أن تتكلم باللغة الفرنسية بدون أن تفكر في القواعد. ستتعود على اللغة الفرنسية إن كنت تستطيع مشاهدة الفيديوهات. إذن يمكنك أن تقول معي je chante bien، أغني جيدا. je chanterai bien، سأغني جيدا. je chanterai bien، سأغني جيدا. يمكنك أيضا أن تقول أنا أغني من أجل حرية الجميع. je chante pour la liberté de tous. إذن je chante pour la liberté de tous. la liberté de tous. tous، نقول tous. je chante، أنا أغني أو أغني pour لي أو من أجل أو لأجل، من أجل أو لي أو لأجل. la liberté، حرية، de tous، الجميع. إذن je chante pour la liberté de tous. إذا أردت أو أردت أن تقول أنت تغني، أنت ستقول tu chantes، نضيف S، tu chantes pour la liberté de tous. أنت تغني من أجل حرية الجميع. tu chantes pour la liberté de tous. tu chantes pour la liberté de tous. إذن tu chantes. وإذا أردت أن أقول ستغني، أنت ستغني في المستقبل، سأقول tu chanteras pour la liberté de tous. tu chanteras pour la liberté de tous. إذا قلنا tu chanteras نقول ستغني، وإذا قلنا tu chantes فنحن نقول تغني الآن. إذا نتكلم عن المستقبل وعن الحاضر. نقول أيضا je chante avant la chasse. je chante avant la chasse. je chante avant la chasse. أنا أغني قبل الصيد. je chante avant la chasse، أنا أغني قبل الصيد. يمكن أن نقول il chante، هو يغني. إذا أردت أو أردت أن تقول هو يغني ستقول il chante avant la chasse، هو يغني قبل الصيد. il chante avant la chasse. إذا il chante هو يغني الآن. il chante يغني الآن.
ولكن يمكن أن نقول il chantera سيغني، هو سيغني، أتكلم عن المستقبل. إذن il chantera avant la chasse. إذن il chantera في المستقبل. إذا قلنا il chante نتكلم عن الحاضر، il chantera نتكلم عن المستقبل. أو هي تغني قبل الذهاب، elle هي chantera ستغني هي. il chantera avant la chasse. elle chante هي تغني، elle chante avant la chasse. elle chante avant la chasse، هي تغني الآن. يمكن أيضا أن نقول أنا سعيد عندما أغني. je suis heureux quand je chante. je suis heureux quand je chante. أنا سعيد عندما أغني. je suis heureux quand je chante. إذن je chante أغني. je suis heureux quand je chante. je suis heureux quand je chante. أو يمكن أن نقول nous sommes، هنا استعملت الفعل être. nous sommes، وقد تكلمت عنه في الدروس السابقة، ستجدون الفعل être في هذه القائمة. يمكنكم الضغط على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصفة وفي خانة التعليق، أو الضغط على لا لونغ فرونسيز والضغط على بلاي ليست وقائمة تشغيل، وشاهدوا جميع البرامج، جميع الفيديوهات. هناك برنامج تعليم الفرنسية للمبتدئين والمستوى المتوسط والمحترف، وأيضا ما يطلبه التلاميذ. إذن في بلاي ليست أو قوائم التشغيل. إذن nous sommes heureux quand je chante، أو nous sommes heureux quand nous chantons. nous chantons. إذن nous sommes heureux quand nous chantons. نحن سعداء عندما نغني. نحن سعداء عندما نغني. أتكلم عن الآن. يمكن أن أقول nous chanterons ونقول nous serons. إذن nous serons heureux quand nous chanterons. سنكون سعداء عندما سنغني. nous serons heureux quand nous chanterons. أو nous sommes heureux quand nous chantons. إذا نتكلم عن الحاضر ونتكلم عن المستقبل. يمكن أيضا أن نقول vous chantez pour la liberté de tous. أنتم تغنون. إذا أردت أو أردت أن تقولي أنتم تغنون باللغة الفرنسية تقولون vous chantez pour la liberté de tous. vous chantez pour la liberté de tous. أو إذا أردت أن تقول ستغني من أجل حرية الجميع، ستقول vous chanterez pour la liberté de tous. vous chanterez pour la liberté de tous. إذن vous chanterez pour la liberté de tous. أنتم سوف تغنون من أجل حرية الجميع. أنتم سوف تغنون من أجل حرية الجميع. وإذا أردت أو أردت أن تقولي هم سيغنون ils chanteront pour la liberté de tous. ils chanteront pour la liberté de tous. إذن ils chanteront أو ils chantent هم يغنون. إذا قلنا ils chanteront سيغنون، وإذا قلنا ils chantent يغنون الآن. إذن الآن سأمر إلى الفعل ناجي، وفي الأخير سأشرح لكم طريقة تصريف الفعل شونتي إلى الحاضر وإلى المستقبل، وأيضا الفعل ناجي إلى الحاضر وإلى المستقبل. إذن تريد أن تقول أسبح في المسبح. أسبح في المسبح. سنستعمل الفعل ناجي في المستقبل وفي الحاضر. إذن أسبح الآن أتكلم عن لو بريزون. je nage dans la piscine. أسبح في المسبح. أسبح في المسبح. je nage dans la piscine. إذن je nage أسبح dans في la piscine المسبح. أو أقول سأسبح. إن كنت أريد أن أقول سأسبح سأقول je nagerai. je nagerai أي سأسبح. je nagerai. je nagerai سأسبح. إذا قلت je nage أسبح. je nage أسبح. je nagerai سأسبح.
إذا قلنا je nagerai فإننا نقول سأسبح. مثلا تريد أن تقول أنا أسبح كل يوم، أو أنا أسبح جيدا. Je nage très bien. أنا أسبح جيدا. Je nage très bien. يمكن أن تقول tu nages très bien. أنت تسبح جيدا. Tu nages. نضيف لناج S. Tu nages très bien. Tu nages très bien. أنت تسبح جيدا. إذن tu nages أنت تسبح. Tu nages. ولكن إذا أردنا أن نقول أنت ستسبح في المستقبل سنقول tu nageras. Tu nageras. أنت ستسبح. Tu nageras. إذن tu nages avec S. إذا حذفنا RA فنحن نتكلم عن تسبح. أنت تسبح الآن. tu nages. أنت تسبح الآن. وإذا قلنا tu nageras أنت ستسبح في المستقبل. tu nageras très bien. أي ستسبح في المستقبل جيدا. tu nageras très bien. إذا أردت أن أقول أنا أسبح كل يوم je nage tous les jours. أنا أسبح كل يوم je nage tous les jours. je nage tous les jours. يمكن أن نقول هو يسبح كل يوم. il nage tous les jours. il nage tous les jours. هو يسبح كل يوم. il nage. il nage. إذن il nage tous les jours أي هو يسبح كل يوم. أي الآن يسبح الآن. سبح في المستقبل يسبح الآن. il nage. يمكن نقول il nagera سيسبح في المستقبل. إذن سبح في الماضي يسبح في الحاضر سيسبح في المستقبل. إذن il nagera. il nagera tous les jours. il nagera tous les jours أي سيسبح كل يوم. il nagera tous les jours أي سيسبح كل يوم. أو يمكن أن نقول elle nagera ستسبح هي. elle nagera tous les jours أي ستسبح كل يوم. il nagera tous les jours هي ستسبح. يمكن أن نقول نانسي nagera tous les jours أي نانسي ستسبح كل يوم. نانسي nagera tous les jours. وإذا قلنا نانسي nage tous les jours أي نانسي تسبح ليس ستسبح بل تسبح الآن. نتكلم عن الآن. نانسي nage tous les jours. يمكن أن نقول أسبح بسعادة أو بكل سعادة. je nage dans le bonheur. أسبح بسعادة. je nage. إذن je nage dans le bonheur أسبح بكل فرح. أسبح بسعادة مثلا. أو يمكن أن أقول أنا أسبح مرتين في الأسبوع. je nage 2 fois par semaine. je nage 2 fois par semaine. أنا أسبح مرتين في الأسبوع. إذن je nage 2 fois par semaine. أنا أسبح مرتين في الأسبوع. je nage. je nage. إذا أردت أن أقول نحن نسبح سأقول nous nageons. nous nageons 2 fois par semaine. nous nageons 2 fois par semaine أي نسبح أو نحن نسبح مرتين في الأسبوع. أو يمكن أن أقول سنسبح. سنسبح في المستقبل مرتين في الأسبوع. nous nagerons 2 fois par semaine. nous nagerons 2 fois par semaine. إذا حذفت تصبح nous nageons أي نسبح الآن. وإذا أضفت تصبح nous nagerons سنسبح في المستقبل. إذا nous nagerons 2 fois par semaine. يمكن أن نقول أيضا أسبح مع أخي أو أختي. إذا je nage avec mon frère. je nage avec mon frère. أسبح مع أخي. أسبح مع أخي. je nage.
je nage أسبح je nage أسبح avec مع mon frère أخي je nage avec mon frère je nage avec mon frère أسبح مع أخي. إذن سأقول مثلا قلنا nous nageons الآن سأقول vous nagez vous nagez avec mon frère أنتم تسبحون مع أخي vous nagez avec mon frère أنتم تسبحون مع أخي vous nagez avec mon frère أو يمكن أن نقول vous nagerez avec mon frère أضفنا ER إذن vous nagerez avec mon frère إذا حذفنا ER تصبح vous nagez تسبحون الآن vous nagez تسبحون الآن وإذا أضفنا ER تصبح vous nagerez إذن ستسبحون vous nagerez ستسبحون avec mon frère مع أخي. نقول أيضا je nage sur le dos أنا أسبح على الظهر إذن je nage sur le dos je nage sur le dos أنا أسبح على الظهر إذن je nage أسبح je nage أسبح الآن أنا أسبح. إذا قلنا il للجمع il nage sur le dos هم يسبحون الآن على الظهر هم يسبحون على الظهر il nage sur le dos il nage sur le dos ils nageront sur le dos هم سيسبحون على الظهر ils nageront sur le dos ils nageront sur le dos إذن هم سيسبحون على الظهر. إذن إذا قلنا il nage نقول سيسبح il nage ils nageront هم سيسبحون ils nageront هم سيسبحون. إذن سأقدم لكم la conjugaison du verbe chanter و le verbe nager إلى الحاضر وإلى المستقبل. إذن سأبدأ بالفعل chanter نحذف ER ونضيف E لي je chante أغني ونحذف ER ونضيف ES لي tu chantes تغني. إذا أردت أن تقول أنت تغني ستقول tu chantes. نحذف أيضا ER لي il chante ونضيف E nous chantons نحذف ER ونضيف ONS vous chantez نحذف ER ونضيف EZ و il chante نحذف ER ونضيف ENT. إذن je chante أغني tu chantes تغني il chante يغني nous chantons نغني vous chantez تغنون il chante يغنون. الآن سنتكلم عن الفعل chanter وهو مصرف إلى le futur أي المستقبل. إذن نترك الفعل على حاله chanter كما هو في المصدر بنهاية ER ونضيف AI je chanterai tu chanteras AS il chantera A nous chanterons ONS vous chanterez EZ ils chanteront ONT. إذن je chanterai أغني tu chanteras تغني il chantera يغني nous chanterons نغني vous chanterez تغنون ils chanteront نغني. سأمر إلى الفعل ناجي نفس الشيء نحذف ER ونضيف E ES E إذن E في je و ES في tu و E في il و E ONS لأن G لا نريد أن نقرأها nous nagons نضيف E أيضا vous nagez نضيف EZ نحذف ER ونضيف EZ وفي il nage نحذف ER ونضيف ENT. إذن je nage أسبح tu nages تسبح il nage يسبح nous nageons نسبح vous nagez تسبحون il nage يسبحون. je nagerai AI نترك الفعل على حاله كما هو الحال في الفعل chanter بالنسبة للفعل chanter. إذن نترك الفعل على حاله ونضيف AI في je nagerai سأسبح tu nageras ستسبح نضيف AS
il nagera نضيف A, nous nagerons نضيف ONS, vous nagerez نضيف EZ, ils nageront نضيف ONT. إذا je nagerai سأسبح, tu nageras ستسبح, il nagera سيسبح, nous nagerons سنسبح, vous nagerez ستسبحون, ils nageront سيسبحون. إذا قمت بتصريف الفعل chanter وناجي وركبت العديد من الجمل، وهي جمل سهلة وبسيطة جدا ستساعدكم على التكلم بدون استعمال القواعد. حاولوا أن تتابعوا معي جميع الدروس وستتعودون على اللغة الفرنسية. إذا مشاهدينا الكرام، من أراد مشاهدة برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين من الصفر في 3 أشهر، أو برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمستوى المتوسط، أو برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمستوى المحترف، أو ما يطلبه التلاميذ، يمكنه الضغط على لا لونغ فرونسيز وهو اسم القناة، والضغط على بلاي ليست أو قوائم التشغيل، والنزول الأسفل سيجد جميع البرامج. هي سهلة جدا، اضغط على لا لونغ فرونسيز وهو اسم القناة وهو أسفل الفيديو لا لونغ فرونسيز، أو اكتب في اليوتيوب لا لونغ فرونسيز وستظهر لك القناة هي الأولى في محركات البحث. وحاول أن تدخل إلى بلاي ليست أو قوائم التشغيل، وحاول أن تشاهد هذه البرامج فهي مهمة جدا. انزل أسفل تجد جميع البرامج، أو اضغط على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق. وشكرا لكم مشاهدينا الكرام، وإلى لقاء آخر فيديو آخر إن شاء الله.